رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذين. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال أخبرنا أبو داود عن شعبة عن الأشعث بن سليم قال سمعت عمتي فحدثت عن عمها قال بين أنا أمشي بالمدينة إلى إنسان خلفي يقول ارفع إزارك فإنه أتقى وأبقى فالتفت فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إنما هي بردة ملحاء قال أما لك هي أسوة فنظرت فإذا إزاره إلى نصف ساقيه. وبه قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك رضي الله تعالى عنه عن موسى بن عبيدة عن إياس بن سلمة بن الأكوع عن أبيه قال كان عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه يأتزر إلى أنصاف ساقيه وقال هكذا كانت إزرة صاحبي عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد رضي الله تعالى عنها قال أخبرنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن مسلم بن نبيه عن حذيفة بن اليمان قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضلة ساقي أو ساقه فقال هذا موضع الإزار فإن أبيت فأسفل فإن أبيت فلا حق للإزار في الكعبين. باب ما جاء في مشية رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا ابن لهيعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن الشمس تجري في وجهه وما رأيت أحدا أسرع في مشيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنما الأرض تطوى له إنا لنجهد أنفسنا وإنه لغير مفترس. وبه قال حدثنا علي بن حجر وغير واحد قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى برة قال حدثني إبراهيم بن محمد بن ولد علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال كان علي إذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا مشى تقلع كأنما ينحت في سبب. وبه قال حدثنا سفيان بن وكيع قال أخبرنا أبي عن المسعودي عن عثمان بن مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مشى تكفأ كأنما ينحت من سبب. باب ما جاء في تقنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا يوسف بن عيسى قال أخبرنا وكيع قال أخبرنا عن الربيع بن صبيح عن يزيد بن أبان عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر القناع كان ثوبه ثوب زياد. باب ما جاء في جلسة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا عفان بن مسلم قال أخبرنا عبد الله بن حسان عن جدتيه عن طريقة بن مطعمة أنها رأت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد وهو قاعد القرصاء قالت فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم المتخشع في الجلسة أبعدت من الفرق. وبه قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا أخبرنا سفيان عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واعظا إحدى رجليه على الأخرى. وبه قال حدثنا سلمة بن شبيب قال أخبرنا عبد الله بن
إبراهيم المدني قال أخبرنا إسحاق بن محمد الأنصاري رضي الله تعالى عنه عن ربيع بن عبد الرحمن بن أبي سعيد عن أبيه عن جده أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في المسجد احتبى بيديه